تلعب مع الهواء. مشكلة ما في حد عندها. مع مين بتحكي رحمة؟ اوف. شفت تصرفات رحمة كيف؟ كثير غريبة، زي كأنها بتلعب مع حدا مع انه ما فيش حد موجود. معقولة تكون مجنونة؟ ليش هيك تسوي؟ يلا يا رحمة خلينا نطلع على البيت، يلا شو مالك كل شوي يا أيمن يا أيمن يا أيمن. شو في؟ في واحد بده يلعب معنا طابة، تعال خلينا نروح نلعب معه يلا. مين بده يلعب معنا طابة؟ وينه؟ ولك هيو يا أيمن هيا. وين وين وين؟ هيو هيو. What؟ شو هيو هيو؟ ما في حد رحمة، يلا تعال تعال، شو صايرة يا أيمن؟ تعال تعال هيا. رحمة ما في حد، تعال. أنا ما بدي أجي، أنا بدي ألعب معه طابة، أنت روح خلص أنت حر. خلص العبي طابة، أنا هيني بدي أروح. بتخوص رحمة ولا شو بدها تعمل يعني؟ غريبة هو ليش ما شافك؟ خلص انسى انسى، يلا نلعب مع بعض. خد خد خد. هو. يهو. يلا يلا يلا. يلا يلا يلا، خد خد خد. رحمة مع مين بتلعب؟ بتلعب مع الهواء؟ ما في حد. شو القصة؟ شو اللي قاعد بيصير؟ مع مين بتلعب رحمة؟ أنا مش عارف. أوف شكلها انجنت. معقول تكون انجنت؟ ولا بتهيأ لها ولا بتتخوف؟ أنا لازم أرجع أسألها. رحمة أنا ما طلعت على البيت. إيش أيمن؟ خلص رحمة تعالي الدنيا برد، والله برد. يا أيمن بلعب قاعدة. رحمة مع مين بتلعبي؟ ما في حد حبيبتي. هيو يا أيمن ليش مش شايفة؟ مين هو؟ هيو كان يلعب معي، ما شفته؟ ما شفت حد رحمة، ما في حد. خلص خلينا نطلع على البيت. انت اطلع على البيت، انا ما بدي اطلع، هي بلعب معه يعني اتركه لحاله يا ايمن؟ براحتك. غريب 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 الموضوع، شو في؟ شو في؟ لساتها بتلعب مع الهوا يا جماعة، شو القصة؟ يلا احنا تعبنا لعب، خلينا نروح نقعد هناك نرتاح شوي. يلا يلا يلا. اقعد اقعد هون اقعد. يا الله تتذكر لما صار؟ بتعرف انك انت بتضحكني اكثر من ايمن. داري عنه ايمن. طب ليش انا مستغربه ايمن كيف ما شافك يعني؟ والله ما بعرف. معقول ايمن بده يمقلبني؟ شكله شكله ايمن بده يمقلبني. داري عنه ايمن. رحمة مع مين بتحكي؟ مشكلة ما في حد عندها. مع مين بتحكي رحمة؟ اوف بتحكي مع حالها. مش هيك. بقول بدها تمقلبني ولا بتتخوف؟ شو في؟ بتضحك بطريقة غريبة. اوف. لا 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 مش هيك اللي صار، اللي صار انت ما بتعرف كيف. لا لا مش هيك. بس رحمة انت مع مين بتحكي؟ مع مين بتحكي؟ يا ايمن انت انجنيت يا ايمن. هيو طيب يا ايمن مالك؟ مين هو؟ مين هو رحمة؟ ما في حد. ها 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 ها. ليش تعمل هيك يا ايمن؟ حرام. ها شو حرام؟ شو حرام رحمة؟ ليش تعمل هيك؟ والله ايمن انت هيك اسلوبك، انت عارف انت ما عمرك عملت هيك. كيف بتعامل الناس زي هيك برجلك؟ رحمة انت شكلك بدك تمقلبيني، انا طالع على البيت خلص خليكي هون لحالك. لا ايمن انت عن جد صار بعقلك شيء. انت اللي صار بعقلك شيء يا رحمة مش انا. على فكرة انت تصرفاتك مش طبيعية ابدا. خلص انا هسه بعرف كيف اتصرف. يا الله يا رحمة ليش هيك بتسوي؟ يا لين يا لين يا لين. نعم خلودي صوتك. شفت تصرفات رحمة كيف؟ كثير غريبة، زي كأنها بتلعب مع حدا مع انه ما فيش حد موجود. معقولة تكون مجنونة؟ ليش هيك تسوي؟ غريبة هو ليش ما شافك؟ ما بعرف انا هين هون ما سويت شيء. خلص انسى انسى، يلا نلعب مع بعض. خد خد خد. ما بعرف. غريب تصرفاتها كثير غريبة وحركاتها كثير غريبة، زي كأنها مجنونة. بتقول لأيمن أنا بتشوف حدا وهي ما بتشوف حدا، حتى أيمن ما شاف حدا. يهو. يلا يلا يلا. ما بعرف يمكن لازم نوديها على مستشفى المجانين. صح خلينا نخبر أيمن. يلا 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 يلا. متأكد إنه أيمن رح يصدقنا؟ أكيد أكيد، هذا عشان زوجته. مش عارف، خلينا يلا. أيمن، يا أيمن، أيمن، أيمن لازم نقول لك إشي مهم. مين على الباب؟ شو أيمن، في؟ أيمن. خلودة، هيلين، شو في؟ شفت تصرفات رحمة؟ شفت تصرفات رحمة، أنتم كمان شفتوه؟ رحمة مو طبيعية، لازم نوديها مستشفى المجانين. أنتم كيف عرفتوا؟ كنتوا تراقبوها كمان؟ كنا نراقبها من شفتوا القرار. كيف كانت تحكي مع حد؟ كان ما في حدا، هو ما في حدا كان. هو ما في حد اصلا. شو رايكم تخبروا الشرطي وتجيبوه علي؟ okay okay okay. بسرعة بسرعة نادوا، يلا. يلا يلا يلا. معقول يجي الشرطي؟ شكله اجى، الله يستر. شرطي تفضل تفضل. اهلا اهلا ايمن. هيلين انت معه كمان؟ خبروني يا هيلين وخلود انه رحمه مجنونه بتسوي تصرفات غريبه. دير بالك تسمع، تشوف، انت حقق معها وتاكد من الموضوع. okay. يلا. okay. فوتي فوتي يا هيلين. اهلا ميمي، اهلا رحمه. لازم نتاكد. لا لا اقعدي، ما في شيء. الشرطي بس بده يسالك كم سؤال، عنده كم سؤال الك. عشان الامان. تعال بس. تعال هون، يا تعال ايمن هون. انت حكيت عني شيء يا ايمن؟ لا ما حكيت لا إشي. لا لا ما في شيء، انا جاي بس اسلم عليك واسالك اسئله. وين اللي بتشوفيه؟ مش انت بتشوفي حد؟ وين؟ يا ايمن مش انت شفته؟ كان واقف معي يا ايمن. طب وينه؟ انا شفت، انت وين كمان شفتي؟ كنا شفناه، وينه؟ ترى ايمن هو اللي ما شافه مش انا. انا وهيلين شفناه، وينه؟ شو بعرفني وينه؟ وين راح؟ ليش بتضحكي هيك رحمه؟ كيف كان شكله؟ كان هيك لابس يعني اسود. وهيك ارنوب شكله هيك. ارنوب. لونه اسود. ارنوب قلتي لي؟ ارنوب. شو الارنوب هذا رحمه؟ طب تعالي ايمن شو الارنوب؟ بدنا نطلع انا وياك نتمشى. تعالي تعالي رحمه، لازم تيجي معنا ضروري، يلا. شو هذا؟ لا لا ولا شيء، لا بس لا تخافي. لا تخافي، تعالي تعالي بدنا نروح على الارنوب، يلا. يا ايمن يلا يلا هون هون بدنا نروح على الارنوب، يلا يلا يلا. على الارنوب، نروح على الارنوب. يلا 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 يلا، حطوا لها اياه. لا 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 يا ايمن، ايمن انت بلغت عني يا ايمن، انا مش مجنونه يا ايمن. لا انت مجنونه. خلص ودوها على المستشفى واكتبوا بال comment يا رب انه رحمه تتعالج، واعملوا لايكات كثير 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 للفيديو. خلص يا رحمه لازم تروحي على المستشفى، لانه عن جد انت فيكي شيء، لانه بتشوفي اشياء غريبه وانا ما شفت هاي الاشياء رحمه. يلا يلا شرطي وديها وديها. okay، okay. يا رب انها تتعالج. okay هيلين ديروا بالكم عليها. يلا يلا يلا. وهيك يا جماعة ودينا رحمة على مستشفى المجانين. ما بعرف إذا أنا ظلمتها أو لا، اكتبوا لي في ال comment هي فعلا كانت تشوف شيء ولا لا. ما بعرف يا جماعة، بس أنا ما شفت شيء بصراحة. واعملوا لايكات كثير للفيديو، يا رب إنه رحمة ترجع بخير وسلامة. صوت ميمي معبي الدنيا. ميمي.